استاذ صح عيدك، كل عام وانت بخير، ربي يتقبل منا ومنكم ان شاء الله. الله يسلمك. كنت غايب، روح جيب billet من الادارة وروح تقرا، وانا جبت لك حقك تاع الكاطو. استاذه البقلاوه فيها ولا ما فيهاش؟ باينة هذه استاذ، درت لك حبات بقلاوه وربعه مقروض، الاخرين كاع طابع. ايه حطوا وروح جيب billet. بصح استاذ غيبت نهار واحد برك، ها روح جيب billet ما تعينيش. صح استاذ. السلام عليكم عمي المستشار، صح عيدك. الله يسلمك. على غيبت نهار قبل العيد، رحت نشري كسوات العيد. كنت قادر تشري في الليل مور فطور، انت لا انت تلعبها تغيب وتلعبها واعر، بحال بلي انا نغيب وما كاش اللي يحكم فيا وانا ما نخافش من الادارة، بحال بتبان واعر قدام صحابك. اودي لا مشي كاع هكاك الشيخ، روح جيب ولي امرك نهضر معاه، كي تجيبو نعطي لك billet. بصح علاش شيخ انا شاد، راني نقول لك ما تقلقنيش، نعاودش الهضرة. بصح الشيخ لازم نشوف كاش كذبه باه يعطيني billet، لازم. بصح الشيخ انا الاستاذ تاعي بعثني عندكم، قال لي قول له رانا في عواشير، قول له يعطي لك billet وروح تقرا. ياه هو قال لك؟ ايه هو قال لي قول له كيما هكايا. يسمى هاك روح تقرا. صح الشيخ ربي يحفظك ان شاء الله. والله خير لعبتها. الله يحفظك الله يعاونك. سلام عليكم. ماني جبت billet استاذاك، كيف حتى عطالك وخلاك تدخل؟ قال لي رانا في عواشير، وقال لي انت راه كيما وليدي، قال لي نحيها من روحي ونعطيها لك، قال لي اقرا برك. انا قلت لك رانا في عواشير كذاب. برا هذه الخطرة تجيب لي كاع الكاطو اللي راه في داركم وما خليكش تدخل. اي اي شحلقو.